اريد فلوس انا هسه منين اجيب لك؟ السلام عليكم خالد. السلام. هذا بك فلوس مال ايجار، وين هين؟ قعدنا اول شهر، ثاني شهر، ثالث شهر اعطيك اياها. خالد، احنا باجي اذا ما جبت فلوس اطلعك برا. السلام عليكم خالد. عليكم السلام، تفضل. طب ابنك فلوس مال ايجار ما يعطيني اياهن. ماشي، لي ورد لك خبر ان شاء الله. اعطيتهم هنا من الباجي، اذا ما جاب فلوس اشمره برا. السلام عليكم. جاري يطلب فلوسك، جا وين هن؟ ما تعطيني ليه؟ بس ما عندي، من يصير عندي اعطيني. كان. السلام عليكم خالد. عليكم السلام. مو اليوم، وين فلوسي؟ وين راحن؟ ما عندي، صبر ساعة. الاخوي، السلام عليكم، شلونك؟ مطلوب ما عندك دايني؟ لأن فلوسك وحاسبين حساب. تسلم، مشكور. وين فلوسي؟ يا خالد، يلا يلا.